الآن تدريبات على الفصاحة. التمرين الأول: وازن بين هذين البيتين من جهة الفصاحة. عندنا بيتان يتحدثان في نفس المعنى، أحدهما فصيح والآخر غير فصيح. سنعرف الفصيح منهما ونبين السبب في فصاحته، ونعرف غير الفصيح منهما ونبين السبب في عدم فصاحته. قال الشاعر: لا يرقع الناس ما أوهد أكفهم عند الدفاع ولا يوهون ما رقعوا. هذا بيت من قصيدة لسيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه، قالها في مدح الرسول والصحابة رضوان الله عليهم. ومعنى البيت أن الناس لا يستطيعون أن يصلحوا ما أفسدت أيديهم أو ما أضعفت أيديهم عند الدفاع، ولا يستطيعون أن يضعفوا ما أصلحوه. وهذا بيت من الأبيات الجميلة جدا، أي أن هؤلاء الصحابة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائدهم أقوياء جدا، لا يعتدون وإنما يدافعون. فإذا أوهنوا أو أضعفوا شيئا حال الدفاع أو عند الدفاع، فإن أحد من الناس لا يستطيع أن يصلح هذا الذي أضعفوه، وهذا دليل على قوتهم. كذلك لا يستطيع الناس أن يضعفوا ما أصلحوه، فهم أقوياء في الحالين، في حال الإصلاح وفي حال الإضعاف. إذا نظرنا إلى البيت سنجد أن ألفاظه كما ترى سهلة، وسنجد أيضا أن معانيه واضحة، وسنجد أن تأليفه وسبكه جيد مترابط متماسك، لم يحدث فيه ما يخل بفصاحة الكلمة ولا فصاحة الكلام. فلم نرى فيه تنافرا للكلمات ولا تنافرا للحروف ولا مخالفة للقياس اللغوي ولا غرابة ولا ضعفا للتأليف ولا تعقيدا لفظيا أو تعقيدا معنويا. ولذلك نجد أن هذا البيت قد استكمل شروط الفصاحة، سواء كانت فصاحة الكلام أو فصاحة الكلمة أو حتى فصاحة المتكلم، لأن سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه كان من الشعراء المخضرمين. نفس المعنى قاله شاعر آخر حيث قال: فلا يبرم الأمر الذي هو حالل ولا يحلل الأمر الذي هو يبرم. البرم معناه عقد الشيء وهو عكس الحل. فإذا أخذت خيطين وعقدت أحدهما على الآخر وكونت من هذين الخيطين خيطا واحدا قويا، سمي العمل الذي عملته برما. فهمت؟ فهو يقول: لا يستطيع أحد أن يبرم الأمر الذي هو حالل أي محلول. فهمت؟ إذا حل هؤلاء القوم أمرا من الأمور فلا يستطيع أحد أن يبرمه بعدما حلوه، وإذا أبرموا أمرا من الأمور فلا يستطيعون أن يحلوه مرة أخرى. نفس المعنى، لكننا إذا نظرنا إلى هذا البيت سنجد أن أحد كلمات هذا البيت قد تعرضت لشيء يخل بفصاحتها، وهو قوله حالل. ففي هذه الكلمة مخالفة للقياس الصرفي، حيث فك الإدغام والقياس هو الإدغام، وكان يجب أن يقول: فلا يبرم الأمر الذي هو حال. فهمت؟ وإنما هو فك الإدغام وقال: فلا يبرم الأمر الذي هو حال. ونتيجة الموازنة أن البيت الأول بليغ فصيح، أما البيت الثاني فليس بفصيح، حيث افتقد شرطا من شروط الفصاحة، وهو عدم خلوه أو من مخالفة القياس الصرفي. هذا بالنسبة للموازنة بين هذين البيتين. التمرين الثاني: قال بعض الشعراء: خلت البلاد من الغزالة ليلها فأعاضهاك الله كي لا تحزن. وقال آخر: فكلكم أتى مأتى أبيه فكل فعال كلكم عجاب.
أنت تلاحظ أن البيتين فيهما مشاكل وفيهما عيوب تخل بفصاحتهما. هل تستطيع أنت أن تدلني على الكلمة التي فيها العيب في البيت الأول مثلا؟ إذا قرأنا مرة خلت البلاد من الغزالة. الغزالة يعني الشمس، تسمى الشمس الغزالة. خلت البلاد من الغزالة ليلها، أي أن البلاد خلت في وقت الليل من الشمس، فعوضك الله عز وجل بدلا منها لكي لا تحزن. إذا نظرنا إلى قوله فأعاضهاك الله، نجد أن الفعل أعاض قد اتصل بضميرين. الضمير الأول هو ضمير الغائب، والضمير الثاني هو ضمير المخاطب. والمشهور في قواعد النحو أن الضميرين إذا اختلفا في الرتبة فيقدم الأولى منهما رتبة أو الأعلى منهما رتبة. ومن المعروف أن رتبة الخطاب أعلى من رتبة الغائب، فكان من المفروض أن يقدم ضمير الخطاب على ضمير الغائب، ولكنه عكس، وهذا بعيد عن المشهور من قواعد اللغة. ولذلك نجد أن هذه الكلمة أو هذا التعبير خال من الفصاحة، لأن فيه ضعفا للتأليف، حيث جاء الكلام بعيدا عما اشتهر بين علماء النحو في هذا الموضوع. إذن كان المفروض أن يقول فأعاضك الله إياها كي لا تحزن. فأعاضك الله إياه، يقدم ضمير الخطاب على ضمير الغيبة، أو يجعل ضمير الغيبة منفصلا وضمير المخاطب متصلا، أو يقول فأعاضها الله إياك، يعني يفصل أحدهما عن الآخر، لا يأتي بالضميرين متصلين ويقدم الأدنى رتبة على الأعلى رتبة. هذا يخالف ما اشتهر بين علماء العربية، وهذا العيب يسمى ضعف التأليف. إذن العيب الذي أخل بفصاحة البيت هنا هو ضعف التأليف. انظر إلى البيت الآخر: فكلكم أتى مأتى أبيه فكل فعال كلكم عجاب. من السهل جدا أن تدرك العيب الموجود في هذا البيت، وهو لاحظ معي ماذا حدث. ستجد أنه قد كرر كلمة واحدة أكثر من مرة بدون فوائد كثيرة أو بدون فائدة تذكر، وهي كلمة كل. فكل وهذا العيب يسمى كثرة التكرار. وإذا تكررت الكلمات بدون فائدة تذكر لتكرارها فإن هذا يعد من العيوب التي تخل بفصاحة الكلام. إذن من خلال الموازنة ومن خلال النظر في هذه الأبيات استطعنا أن نحكم على هذا البيت بأنه فصيح بليغ، واستطعنا أن ننفي صفة الفصاحة عن هذا البيت لوجود ما يخل بفصاحة الكلام فيه أو بفصاحة الكلمة، وهو مخالفة القياس الصرفي. كما استطعنا من خلال النظر في هذين البيتين أن نقول إن هذا الكلام ليس بفصيح لوجود عيب أخل بفصاحة الكلام فيه وهو ضعف التأليف. وأيضا استطعنا أن نحكم على هذا البيت بأنه غير فصيح لوجود عيب أخل بفصاحة الكلام فيه وهو كثرة التكرار. شكرا جزيلا.